حنا بحال ديما جينا نشجعوا الفرقة ديالنا في واحد الماتش اللي الرجاء حطات راسها في موقف صعيب، حيت حنا اللي صعبنا على راسنا دابا ال qualification، حيت كنا نقدروا ندوزو مرتاحين مع ال version ديال الاهلي اللي كاينه دابا. صعبنا الماتش، خسرنا ب2-0 في ال aller، ولكن ان شاء الله كلشي ممكن. حنايا دابا جينا 4 السوايع قبل من الماتش وحنا معاهم، حنا ديما معاهم وديما رجاء. تكاليفينا تقصينا، ان شاء الله العام الجاي نقادوا فريقه مزيانه، وكنطلبوا من اللعابه اليوم يكونوا معنا رجال ويتقاتلوا، وحنا راه ديما من موراهم وديما رجاء وخيبقى فيها الاساس. السلام عليكم. اش نقول لك اخويا، الماتش ديال اليوم صعيب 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 بزاف، ولكن غيتسهل علينا بحاجة وحده الا ماركينا على البداية ديال الماتش. وانا بالنسبة ليا اعيا version ديال الاهلي في هاد 20 عام الاخرين اللي كاينه دابا، وما ربحوناش هما في مصر، حنا اللي خسرنا، حنا اللي خسرنا راسنا براسنا. اليوم اللعابه يدخلوا motivés، ياكلوا معنا ال gazon كما كنقولوا، الجمهور ما غيخليش من حقه، غنديروا كاع اللي في جهدنا. تكاليفينا تبارك الله، ما تكاليفيناش راه خصنا نقادوا فرقه العام الجاي. وبالنسبة لي انا الاهلي يطلعوا لهم غير ال rythme، راه كيلعبوا ب5 في الساعة، والله الراجل طلعت ال rythme في هذا الماتش تربحوهم ب3 ب4 باش ما بغاو، وديما خضراء. اللعابه نقول لهم تكونوا رجاله، ترجلوا معنا كما حنا مرجلين معاكم. اول حاجة هو ماتش صعيب، ما نقولكش ماتش ساهل، ولكن انا اللي كنطلب من اللعابه اليوم هو يستحضروا الرجاء ديال مسلوب، الرجاء ديال بصير، الرجاء ديال جريندو، حمراء في ربع ساعة سامي تاج الدين، حمراء في 12 دقيقة الاولى، ورجعنا وجبنا la coupe منين؟ من تونس. انا ال message اللي كنبغي ندوز للعابه هو يستحضروا اللعب هو اللعب ديال الرجاء ديالنا بالتيكي تاكا ديالنا، ونحطوا رجلينا للارض وشوفوا هذا الجمهور هذا، malgré ان ال résultat راه حنا زعما ما مساعديناش، ولكن الحمد لله راه الجمهور هذا راه داير ثقة في هاد اللعابه وفي هاد l'entraîneur. نبغيهم انهم يكونوا concentrés ويحطوا رجليهم للارض، وحنا راه حنا مساندينهم في الضراء قبل السراء. وكنتظروا من زنيتي يكون اليوم في نهارو، واللي دخل يدير الواجب المهني ديالو، علاش كنطالبوه حنايا. وان شاء الله راه الاهلي راه ما غتغلبناش، الاهلي راه ماشي الاهلي اللي كنعرفوا هذا العام هذا، وفي امكاننا c'est une équipe prenable اللي نقدروا ان شاء الله في ربع ساعة الاولى في 90 دقيقة الاخرى. المهم هو الرباح اليوم، حنا ما كنطالبوا غير بالرباح، ما كنطالبوش بشي حاجة كبيرة، هادشي اللي كاين. ديما راه ديما رجاء وخا يبقى فيها العساس.